السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعرف نبيك. هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة كانت أهم حدث في الحركة الدعوية للمسلمين. كانت أساسا ومنطلقا لقيام الدولة الإسلامية، تمكنت من خلاله توسيع الدائرة الإسلامية، حيث كانت دعوة النبي صلى الله عليه وسلم دعوة عالمية. أما بقى لأسباب هجرة المسلمين للمكة للمدينة، كانت أهم سبب إن كثر إيذاء المشركين للمسلمين، وخصوصا الضعفاء زي آل ياسر وبلال بن رباحة. حتى النبي صلى الله عليه وسلم لم يسلم من إيذائهم، حتى جاء أبو بكر الصديق في أحد المرات يدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم، وانهال عليه نفر من المشركين بالضرب لحد ما أغمى عليه وهو يقول: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ تاني سبب هو حصار قريش الكفار للنبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين، وخاصة بيت أبي طالب، ووضعوا بنود ووثيقة وعلقوها على ستار الكعبة. وكان من أهم هذه البنود مقاطعة المسلمين ماديا ومعنويا، وفضل الحصار ده لمدة 3 سنوات. وبعد كده تآمر المشركين على قتل النبي صلى الله عليه وسلم، وعقدوا مجلسا وفضلوا محتارين ما بين ان هم يحبسوه ولا ينفوه، واتفقوا على ان هم يقتلوه ويجمعوا 10 رجال من كل قبيلة حتى يتفرق دم النبي صلى الله عليه وسلم بين القبائل، وما تعرفش تاخد بني هاشم بالثأر من كل القبائل دي. فما كانتش هجرة النبي صلى الله عليه وسلم سهلة هينة، حدث فيها كمية عراقيل عرقلت النبي صلى الله عليه وسلم في مسيرته. ومن ضمن العراقيل دي أمر النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين الخروج من مكة إلى المدينة بعدما بايع أهل يثرب على الإسلام. أمرهم بالهجرة إلى المدينة واللحاق بإخوانهم الأنصار. وفضل النبي صلى الله عليه وسلم في مكة ينتظر الإذن من الله سبحانه وتعالى للخروج من مكة إلى المدينة. وعندما أذن للنبي صلى الله عليه وسلم ذهب إلى أبي بكر الصديق وطرق عليه الباب ليخبره بأن يتجهز للخروج. وقد أعد سيدنا أبي بكر الصديق لهذه الرحلة راحلتين، واستأجر عبد الله بن أريقط علشان يدلهم على الطريق. وبعد كده راحوا لغار ثور. خرج النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر الصديق في الخفاء ليلا، وأمر ابنه عبد الله أن يتسمع أخبار قريش، وأمر عامر بن فهير أن يرعى غنمه بالنهار علشان يريحهم بالليل. وكانت السيدة أسماء تمدهم بالطعام، يعني البيت كله على بعضه كان مجاهد في سبيل الله. وبعد ما وصلوا عند الغار دخل سيدنا أبي بكر الصديق قبل النبي صلى الله عليه وسلم إلى الغار عشان يطمن على الغار ويأمنه قبل دخول النبي صلى الله عليه وسلم. وبعد ما دخلوا إلى الغار أرسل الله سبحانه وتعالى عنكبوتا نسجت خيوطها على باب الغار، فسترت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر الصديق عن أعين الناس وخاصة قريش. وبعد كده جاء والد الصديق إلى بيته عندما علم بخروج الصديق رضي الله عنه مع النبي صلى الله عليه وسلم، سائلا إياه عما تركه لهم، وكان قد كفت بصره. ولما جاله أبو جهل وضع حجارة في كيس، وبعد كده حط الكيس في قرى، فلما مسكها بإيده قال إنما تركه خير كثير. وكانت قريش أعدت مكافأة كبيرة جدا لمن يأتي برسول الله. وما أن علم سراقة بهذه المكافأة جهز فرسه وانطلق نحو النبي صلى الله عليه وسلم. وكان كلما أراد الاقتراب من النبي صلى الله عليه وسلم غرست قدم فرسه، حتى ناداه النبي صلى الله عليه وسلم وأعطاه الأمان على أن يدعو الله أن يكشف عنه ما أصابه. ويروح يقول لقريش ألا يبحثوا في جهة النبي صلى الله عليه وسلم علشان هو دور عليهم في هذه الجهة كتير جدا. فبمجرد معرفة الأنصار بخروج النبي صلى الله عليه وسلم من مكة خرجوا لاستقباله، فإذا هو في ظل النخلة مع صديقه الصديق أبي بكر رضي الله عنه، واستقبله ما يقارب 500 من الأنصار. وفضل في قباء 4 أيام، وبنى أول مسجد بني في الإسلام وهو مسجد قباء.